أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأعز الأكرم الذي علم الإنسان ما لم يعلم، ثم فضله على كثير من خلقه وكرم، والصلاة والسلام على نبي الأنبياء المعظم الذي رفع بباب النبوة والرسالة المختتم، وعلى آله وصحبه الذين شيدوا الدين الأقوم وأدوا أمانة الرسالة إلى شتى الأقوام والأمم، وعلى من تبعهم إلى إقامة الميزان القسط الأقوم. أما بعد، فإخوتي في الله، إن خير ما يوصى به في الدنيا الإنسان تقوى الله الديان، فاتقوه يا عباد الرحمن ما استطعتم في السر والعلان، واتكلوا عليه خير التكلان في هذا الوقت الذي نعيش فيه من الزمان. قد ظهر من الأمم الباغية الطاغية ما ظهر من عدم المروءة وترك الإحسان، تسابقت بعضهم على بعض للتعلي إلى الميدان، فهذا يدعي الحرية الزائفة وهو يأتي بالمساواة والمروءة، وذلك يجيء في زي الحقوق الإنسانية، وإن يريد كل إلا إساءة سمعة الإسلام. أحبائي في العقيدة الغراء، حان الوقت أن يعطي الإسلام كل مسلم حظا وافرا ما يتمكن لو بصدق تعامله وحسن تعاشره وفائق أخلاقه وحلاوة أقواله. ففي هذه الظروف الراهنة القاسية مست الحاجة إلى اللغة العربية واشتدت، وأثبتت أهميتها وأكدت لكونها لغة الملة الإسلامية البيضاء ولغة الأحكام الشرعية الغراء. يتقن المسلم الخيور في هذه اللغة المنيفة ويحكم البراعة في فنونها وآدابها ليتفقه في الدين ويبلغه
ويتعلمه ويعلمه ويكافح تلك التحديات الموجهة إلى الشرعة ويكاشف الهفوات المسببة وينصر الدين فينصره الله وينال مقال النبي عليه الصلاة والسلام: نظر الله امرأ سمع مقالتي، إلى آخر الحديث. هذا ما أقول لكم بكل معاني الأدب والاحترام. نفعني الله وإياكم برسالة الإسلام. الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة سيد الأيام وأتاح لنا رخصة في الأحكام ما لم يتح لأحد من الأقوام. وعلى النبي البدر التمام أطيب التحيات وأزكى السلام، وعلى آله وأصحابه الذين هم أسوة حق التمام، ومن تبعهم متمسكين بعروة الإسلام. أما بعد، فيا عباد الله رحمكم الله، وبعد الوصية بتقوى الرحمن اعلموا أن المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، فلا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره، وكل المسلم على المسلم حرام، حرام دمه وماله وعرضه. من يضع حق جاره فليس منا، ومن غشنا فليس منا. وأخيرا، امتثالا بأمر من هو بدأ أولا بنفسه ولم يزل قائلا كريما، وثنى من ملائكة قدسه تبجيلا وتكريما، ثم ثلث من برية جنه وإنسه تعظيما وتكريما، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فصل وسلم يا ربنا على نبينا ومولانا وحبيبنا ومقتدانا أطيب الصلاة وأزكى السلام، ثم على من قال فيه الصادق الأبر: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر. ثم على من قال فيه سيد الأسود والأحمر: لو كان بعدي نبي لكان عمر. ويتبعه من قال فيه نبي الرحمة والرضوان: إن لكل نبي رفيقا في الجنة ورفيقي في الجنة أثمان. وعلى من قال فيه أسوة الهدى: من كنت مولاه فعلي مولاه. وخصوصا على عميه المكرمين وسيدة نساء أهل الجنة أم الريحانين، وعلى سيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله عنهم، وعلى جميع الصحابة والتابعين، لا أحد إلا وسعته رحمة رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وارزقنا من حيث لا نحتسب، ووفقنا ما تحب وترضى، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى، وانصرنا وثبتنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام،
ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا عزة إلا بعزتك، أعزنا بالإسلام. نسألك يا ربنا ومولانا كل ما سألك عبدك ورسولك، ونعوذ بك من كل ما استعاذ بك منه عبدك ورسولك. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.